بتبدأ أحداث فيلمنا سنة 1799 في مدينة نيويورك، وبنشوف فان غارت لما كان بيكتب الوصية بتاعته وبيقفلها، ونشوفه وهو راكب عربية بيشدها اتنين من الأحصنة. وقتها بنشوف خيال معدي من جنبه مرة واحدة، وبيتخض فان غارت وبيبقى مرعوب جدا. وبنشوف ابنه ديرك اللي سايق الأحصنة، وبتطير وقتها راسه من مكانها. وقتها بيملى الرعب قلب فان غارت فبينط من العربية علشان نشوفه في مشهد مرعب وراسه بتطير هو كمان. ومن هنا تبدأ أحداث فيلمنا، ونرجع ونشوف المحقق كيرن وهو بيلاقي جثة راجل على وش المية. وقتها بيطالب شرطي المدينة بحرق الجثة، لكن كيرن بيرفض ده. وقتها بيطلب كيرن إن الجثة تتشرح، ولكن بيعارض الشرطي وبيعرفوا إنهم مش ملحدين علشان يعملوا الكلام ده. ونشوف كيرن وهو واقف قدام مساعد قاضي البلد وبيتكلم عن الفساد اللي بيعمله الشرطي اللي قرر يحرق الجثة. وبنشوف القاضي وهو بيعاقب كيرن على تصرفاته، وبيطلب منه يروح لقرية اسمها سليبي هولو، وده علشان يستكشف الجرائم الموجودة هناك. وقال له القاضي إنهم عثروا على جثث لثلاث أشخاص بدون رؤوس، وطلب منه يجيب الشخص اللي بيرتكب الجرائم دي علشان يتعرض للمحاكمة، وإن اللي بيطلب منه ده بيبقى بمثابة اختبار له. ونشوف كيرن وهو بيجهز أغراضه بينطلق للقرية دي، ويروح كيرن حفلة بيكون موجود فيها مجموعة من كبراء البلد، وبيقابل وقتها بنت كبير البلد بوليتس واسمها بيبقى كاترينا. ونشوف ساعتها بوليتس وهو ومراته لادي، وبيبدأ كيرن يتكلم معاه ويعرفه بالمهمة اللي متكلف فيها. وقتها بيعرفه بوليتس بالشخصيات المهمة اللي بتدير البلد، ويبدأ كيرن يتكلم معاهم وبيعرفهم اللي حصل لفان غارت وابنه، والضحية اللي بعدهم بتبقى الأرملة وينشي. وقتها بيعرف كيرن اللي اتقطعت رؤوسهم دول اختفت تماما، مش بس اتقطعت. وقتها بيبدأ يحس كيرن بالرعب، وهنا يعرف إن اللي بياخد الرؤوس ده يبقى فارس، وبتكون راسه وقتها مقطوعة. وبيحكي بوليتس قصة الفارس ده، وبنعرف إنه كان فارس قوي جدا وشرير، وكانت طريقة قتله للناس هي قطع الرؤوس. وبيقول بوليتس إن الفارس ده اتبعت لشواطئ بأمر من أمير ألماني، وده علشان تفضل أمريكا تحت سيطرة إنجلترا. سنة 1779 في فصل الشتاء اتضرب الحصان بتاعه بالنار، وده كان في غابات قريبة من القرية. وقتها تبدأ تطارد الشرطة الأمريكية، وهناك يروح علشان يستخبى، لكنه بيقابل بنتين صغيرين. واللي بيحصل ساعتها ان واحدة منهم بتبدأ تكسر غصن شجرة بيبقى موجود في ايديها. وقتها بتعرف الشرطة مكان الفارس، وبيبدأ يحاربهم لحد ما بيقدروا يخلصوا عليه. وهناك بيدفنوه جوه تابوت وبيقطعوا راسه بالسيف بتاعه، وبيعلموا المكان بالسيف ده. وبتكون وقتها البنت الصغيرة بتتفرج عليه من بعيد. ومن وقتها والغابات دي مسكونة بروحه، واتزرع فيها بذرة الشر من يوم دفن جثته. وبنرجع تاني ونشوف شخص قاعد في برج من الأبراج بالليل وماسك بندقية على أمل إنه يلاقي الفارس ده ويقتله. ولما بنسمع صوت ضرب النار بنشوف الراجل ده في مشهد وهو بيجري والفارس وراه بالحصان. وقتها بيحاول يهرب منه، لكنه بيقطع راسه بالسيف وبيكمل بالحصان الأسود بتاعه. ونشوف بعدها كيرن وهو بياخد حصان من كليان، وده علشان يبدأ يطارد الفارس ويعرف عنه كل حاجة. وبيسمع فجأة كيرن صوت شخص بينادي وبيقول إن في جريمة قتل تمت للمرة الرابعة. ويروح بالفعل كيرن لمكان الجريمة علشان يلاقي المستشار وباقي الشخصيات القيادية في القرية. وقتها يتعرفوا على الجثة، وبنعرف إنها جثة جوناثان. ونشوف كيرن وهو بيسأل على راس الجثة وبيعرف إنها مش موجودة. وقتها بنشوف ابن جوناثان وهو بيتكلم مع كيرن وبيقول له إنه هيبقى في خدمته لحد ما يجيب حق أبوه. بعد كده بنشوف كيرن وهو موجود في المقابر ويبدأ يشوف الجثث. وقتها بيعرف إن في جثة كمان، وإن 5 جثث اتدفنوا في 4 مقابر بس. ولما بيبص على جثة الألمارة وينشيب بيلاقيها مضروبة بالسيف في بطنها. وقتها بيبدأ في تحليل الجثة وبيعرف بعدها إنها كانت حامل. ونشوف بعدها القاضي صامويل وهو بيجمع أغراضه علشان يسيب القرية ويهرب، ولكن كيرن بيراقبه وقتها. ولما بيواجهه بيعرفوا إنه خايف ومش قادر يقعد في القرية. بعدها بيسأله كيرن وبيقول له إذا كان يعرف حاجة عن زوج الأرملة وينشيب، وبيقول له بالفعل إنها عرفته اسم جوزها، لكن ما بنلحقش نعرف علشان في نفس الوقت نشوف الفارس وهو جاي علشان يقطع راسه وياخدها من قدام كيرن ويمشي. وبنشوف بعدها كيرن وهو بيحلم حلم وهو طفل، ومبنبقاش فاهمين أي حاجة من الحلم ده، بس اللي بنعرفه إن الحلم ده بيبقى ليه علاقة بطفولته. بعدها بنشوف كيرن وهو وابن جوناثان في الغابة، وبيبدأوا يدوروا، وبيشوف فجأة كيرن باب صغير في الغابة. ولما بيدخل بنعرف إن ده مكان ساحرة موجودة في المكان. ولما بيسألها كيرن عن الفارس بتشاور على رقبتها، وبتشوف وقتها كيرن وهو قاعد قدام الساحرة. وقتها تبدأ تكلبش إيديها، ولما يتكلم معاها بنشوفها وهي بتعمل تعويذ. يبدأ كيرن يقول لها إنه موجود هنا علشان يشوف حل يخلص بيه على الفارس. وقتها تبدأ تجيب خفاش
وتذبحه وتصفي الدم بتاعه على الراس اللي اتقطعت، ومرة واحدة تتحول وشكلها بيكون مخيف جدا، وتقول لكيرن إنه يتبع الطريق الهندية، وده مكان موجود في الغابة، وهناك هيلاقي شجرة الموتى وبيكون الفارس موجود فيها. ولما بيمشي كيرن بيقابل كاترينا، وبيفضلوا في الغابة لحد ما يوصلوا للمكان اللي فيه شجرة الموتى، وهناك بيبدأ كيرن يكسر في الشجرة بالفاس علشان يتفاجئ بكل الرؤوس المقطوعة جوه الشجرة. ولما بيطلع فوق بيلاقي جثة الفارس منقولة من مكانها وعينيها السيف بتاعه، وبيلاقي الجثة بتاعته لكنه مش بيلاقي راسه مع الجثة، وعلشان كده الفارس بيطلع كل يوم يدور على راسه ويقتل الناس الموجودين في المكان. ونشوف ساعتها الفارس وهو طالع من الشجرة بالحصان، وفي الجانب الآخر بنشوف كريان ومراته وهما بيتكلموا، وبنشوف الطفل ابنه وهو قاعد قدام لعبة شغالة بإضاءة من النار، وفجأة الباب بيتكسر وبنشوف الفارس داخل يخلص على كيليان، وتجري مراته علشان تخبي الطفل ابنهم، وبالفعل تخبيه، ولكن بيكون الفارس خلص على كيليان ويدخل فجأة الأوضة علشان يخلص على مراته هي كمان. وقتها بيبدأ الفارس يمشي، لكنه بيرجع مرة تانية علشان يكسر بالفاس مكان ما الطفل مستخبي وياخد راسه هو كمان. بعدها نشوف شجار بين ابن القاضي البلد وبين الفارس مقطوع الراس، وساعتها بيشوفوا كيرن وهو بيحاول يساعده، وبيعرفوا إن الفارس مش محتاجه هو في حاجة وإنه يبعد عنه أحسن، لكن بروم ابن القاضي بيصمم إنه عايز يخلص عليه. وقتها بيبدأ الفارس يضربه لحد ما يقتله، وبنشوف بعدها كيرن وهو فايق بعد ما أغمى عليه، وبيتكلم مع القاضي وكل اللي موجودين في المكان، وبيعرفهم إن الفارس ده ضحاياه بيكونوا مختارين، وإنه مش بيأذي أي حد كده والسلام، وإن كمان الضحايا دي بيتم اختيارها عن طريق شخص مسيطر على الفارس، والشخص ده هو اللي بيمتلك راس الفارس وبيقدر يتحكم فيها. ومن هنا بيكتشف كيرن إن موت الأربع أشخاص مرتبط ببعض، ولما بيفتح الوصية بتاعت فانغاريت بيعرف إنه كان متجوز الأرملة وينشف في السر، وكان كاتب ليها كل حاجة هي والولد اللي كانت حامل فيه، وإن كل اللي اتقتلوا كان ليهم علاقة بموضوع الجواز ده. بعدها بيخمن كيرن وبيعرف إن المسيطر على راس الفارس هو شخص يهمل الميراث، علشان كده بيقتل الناس اللي ليها علاقة بموضوع الوريث. ولما بيرجع كيرن البيت بيشوف عنكبوت في اتجاه السرير، ولما بيشيل ابن جونسون السرير بنشوف رسمة العين الشريرة، ودي رسمة اتعملت لكيرن علشان السحر يسيطر عليه، وبيعرف وقتها كيرن إن السحر ده اتعمل عن طريق كاترينا، وبنفهم إنها عملت السحر ده علشان تبعده عن والدها. ونشوف وقتها بوليتس وهو داخل يقول إن البلد مقلوبة بسبب قتل أردن بروك، وده يعتبر حاكم من حكام القرية، وبيقول إن في اجتماع في الكنيسة، وبينصح كيرن إنه يمشي، وده لأن الناس كلها هتتكلم عليه بالغلط. ونشوف الناس وهي داخل الكنيسة، وفي الوقت ده بتكون مرات بوليتس بتلم الزهور، ونشوف وقتها الفارس وهو بيقطع راسها، وبنلاقي بوليتس وهو بيجري على الناس وبيقول لهم إن الفارس قتل مراته. تجري الناس كلها جوه الكنيسة، وبنشوف الفارس وهو واقف بره الكنيسة وبيحاول الدخول، لكنه ما بيقدرش يدخل لأن الكنيسة بتكون محصنة. ومن هنا يعرف كيرن الحكام باللي بيحصل، وده لأنهم بيتخانقوا مع بعض، وبنشوف ساعتها واحد منهم بيضرب التاني في دماغه بالصليب، وده علشان ما يعترفش البوليتس باللي بيحصل. وقتها يضربه بوليتس بالمسدس ويخلص عليه، وفي محاولة منه للطلوع على السلم بيقدر الفارس يخلص عليه فورا، وده عن طريق انه ربط خشبة مسنونة بحبل طويل وهدفها على بوليتس جوه الكنيسة. وقتها بيشدوا الفارس من الإزاز وبيقطع راسه، ويبدأ كيرن يغادر المكان ويركب العربية فورا. وأثناء ما كان ماشي بالعربية بيشوف جثة مرات بوليتس، كمان بيعرف إن السحر اللي كانت عاملاه كاترينا هو سحر اتعمل علشان يحميه من أي حاجة ممكن تضره، وبيقرر إنه يرجع تاني. وبيدخل كيرن على الجثث وبيلاقي إن الجرح اللي في إيده الجثة اتعمل بعد ما ماتت، ومن هنا بيتأكد إن الجرح اللي في إيد زوجة بوليتس مش هو الجرح الموجود في إيد الجثة، ومن هنا يشك فيها. ونشوف كيرن بعدها وهو بيجري علشان في خطر على كاترينا، وبالفعل نشوف كاترينا وهي مغمى عليها في وجود زوجة بوليتس، وبيكون وقتها مراقبها الولد الصغير ابن جوناثان. بعدها بنشوف زوجة بوليتس وهي بتقطع شعر من كاترين، وده عشان يجي الفارس يخلص عليها، وبنعرف وقتها مين المسيطر على الفارس. وبالفعل نشوف الفارس وهو طالع من شجرة الموتى، ولما تسألها كاترينا عن الجثة بتقول لها إنها جثة الخادمة بتاعتها، وبنعرف وقتها إن الجثة اتحطت مكانها وإنها تبقى من عيلة اسمها أرشر، وهي عيلة تابعة للسحر. كمان بتقول لكاترينا إنها شافت الفارس وهو بيتقتل، ولما كبرت قررت إنها تبيع روحها للشيطان وتبدأ تحرك روح الفارس مرة تانية علشان تنتقم من فانغاريت وعيلته، وإنها هتخلص على كاترينا علشان تورث كل حاجة عن والدها بعد موتها. وقتها تهرب كاترينا مع ابن جونسون وتعرفها زوجة بوليتس إن الفارس جاي عشان يقتلها الليلة. وقت ما بتقابل كيرن بيكون الفارس جه وبيدخل وراهم لبرج الساعة، وقتها بيقول لهم كيرن يطلعوا على السلم علشان عنده فكرة، ويبدأ من هنا يشغل تروس الساعة
ويحدف وقتها الفارس حبله ويعلقه على ترس من التروس الموجودة، وبالفعل يطلع فوق ويقدروا يهربوا منه. وساعتها بيحدف عليه كيرن إزازة من النار المشتعلة وتبدأ تمسك في المكان كله. وقتها بيكون خطة كيرن فشلت لأن الفارس طلع عايش وكمل وراهم. وقتها بيهربوا في الغابة، ونشوف وقتها زوجة بوليتس وهي بتهددهم بالسلاح وتضرب كيرن بالنار وقتها. وبنشوف الفارس وقتها وهي بتنادى عليه علشان يقتل كاترينا. وقتها يوقعها كيرن من على الحصان، وبيكون موجود معاها راس الفارس. وفي محاولة من زوجة بوليتس للاحتفاظ براس الفارس، بيقدر ابن جونسون يضربها على دماغها بجذع شجرة. وقبل ما يطير الفارس راس كاترينا، بينادى عليه كيرن وبيديله راسه. ولما بيركب راسه، بنشوف مشهد مخيف في تحويل شكله للشكل الطبيعي. وقتها نشوف الفارس وهو بياخد زوجة بوليتس على الحصان، ولما بتفوق بتشوفه في وشها. ونشوف الفارس وهو واخدها معاه وهو داخل بيها جوه شجرة الموتى علشان ينتهي فيلمنا. ولو عجبك الفيلم، ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناة علشان نقدر أقدم لك كل ما هو جديد وحصري. وما تنساش تسيب لنا كومنت جميل بالفيلم الجاي.